Hello الأصدقاء والصديقات، مرحبا بكم في فيديو جديد في The Hacker News بالدارجة. رجعنا لكم وعارف أننا غبرنا شوية بحكم ظروف العمل والخدمة. هي الصراحة الحاجة اللي مخلينا ما نكونوش كنديرو فيديوهات بزاف. البارح رجعت لل channel كنشوف شي فيديوهات قدام وكذا، وبانوا لي les commentaires وقلت نحاولوا شي فيديو، واخا يكون غير واحد الشات ما بيناتنا ولا شي حاجه ماشي لابد technique. Donc ال sujet اللي اليوم بغيت نهضر عليه هو واحد ال sujet اللي شويه شحال وانا كنبغي نهضر عليه، واخا ديما كن discuter مع الناس سوا في Discord ولا باش كنتلاقى مع الناس ولا، ولكن نديرو فيديو باش كلشي يفهم وكلشي يعرف. Donc كيما شفتوا في ال title ديال الفيديو، غنهضروا على شي حاجه اللي عندها علاقه بال penetration testing. اشنا هو ال pen test déjà؟ شكون هو ال pen tester؟ اش كيعني pen testing؟ وكيفاش تقدر تولي pen tester؟ ولا واش انت يمكن لك تكون pen tester؟ Okay، so déjà غادي نبداو بواحد الحاجه اللي هي بحال دابا كاينين بزاف ديال الناس، ياك، سوا انت ولا انتي ولا اي واحد كيكون كيقرا في l'université، كيقول لك انا باغي نتبع ندير واحد la spécialité ولا واحد التخصص في ال cybersécurité. ال cybersécurité كيبغي يدير. كاين شي واحد كيكون déjà عنده واحد الخدمه، سواء في informatique ولا لا développeur شي حاجه، ولا كتلقاه designer ولا شي حاجه كاع ما عندهاش كاع علاقه بال IT، وكيبغي يدير changement de carrière باش يولي في ال cybersécurité. ولا كاين اللي ما كيقرا ما كيخدم وباغي يولي يدير هادشي زعما عادي، فهمتي؟ وكسالي هادوك كيمشيو لل bug bounty ولا كيديروا بزاف د الحوايج. المهم باغي يديرها خدمه يدخل لنا فلوس، ما تبقاش غير هوايه. دابا هادشي كله مزيان، ولكن واش هاد الناس كاملين فاهمين شنو هو pen tester؟ ولا واش فاهمين déjà ملي كيتسمع شي واحد ingénieur cybersécurité ولا consultant في ال cybersécurité ولا شي واحد كيدير cybersécurité؟ اغلبيه الناس كتسمع ال cybersécurité كيسحب لك هاكر، صافي، كيبدا كيهاكي offensif داك اللعيبات من دارو، جالس في ال PC وتيهاكي وكيتخلص. ماشي زعما شي صرحه ديال الحقيقه 100%. زائد ان الحاجه اللي غلطه في هاد الشيء هذه، ماشي غلطه mais l'image ما كاملاش، الصوره ديال هاد الحاجه ديال ال sécurité ما كاملاش، حيت la sécurité ما فيهاش غير l'offensive. L'offensive اللي هي ما عرفتش نقولها بالعربيه، وقيلا الهجومي ولا ما عرفتش كيفاش كتسمى، mais attack side الا بغيتو نقولها بحال هكا، ولا attacking side. ما كاينش غير هي. كاين دابا الا جينا ندويو على هذه القضيه هذه، راه كاين ال blue team، ال blue teamers، كاين الناس اللي كيديروا ال sécurité ديال بصح، هما اللي كيديروا كاع les mécanismes وداكشي ديال ال monitoring باش vraiment يحميو الشركه ديالك من الهاكرز. كاين ال pen testers كما كندويو عليهم، كاين ال red teamers، وهادشي بوحدو راه جاي في واحد البليصه في ال sécurité اللي عا صغيره، وكاين حوايج اخرين عاوتاني، ال gouvernance، كاين بزاف ديال الاشياء اللي في la cybersécurité. دابا الحاجه اللي بغيت ندوي عليها اليوم هي ان بزاف ديال الناس كيبغيو يمشيو يخدموا في شركه. كتلقاه هو جالس في الدار مثلا، خرج من الباك ولا خرج مشي ولا شد الباك ولا المهم جالس في الدار، مشى تعلم شويه في TryHackMe، Hack The Box، قرا شويه les articles، تعلم، عنده ال base ديال التكنيك وكذا، كيعرف يخدم. واحد العام ولا عامين هو كيهاكي Nmap اللعيبات كذا. واحد الوقيته قال انا واقيلا خاصني نخدم في شركه، قال انا راني جاهز، انا راني ready باش نخدم في واحد ال compagnie في المغرب ولا خارج المغرب، فين ما كان، ما في شركه. دابا الحوايج اللي الناس شويه غافلين عليهم هما انك yes، تقدر تخدم في الشركه، اي واحد يقدر يخدم في الشركه، ماشي زعما كندوي على skills ولا لا، اي واحد يبغي يخدم في الشركه يقدر ي postuler. ولكن واش ديك الشركه انت داكشي اللي باغيه هي فيك كاين فيك انت؟ داكشي اللي كتقلب عليه الشركه عندك؟ السؤال دابا اللي غادي يجي هو الشركات علاش كيقلبوا؟ مثلا الشركه ديالي انا ولا الشركه ديال واحد اخر ولا الشركه ديال شي، انت براسك صوبتي شركه، علاش كتقلب؟ الخلط اللي كيكون عندنا ملي كنكونوا صغار وكنكونوا كنهاكي ولا CTF وداكشي، كيسحب لينا ان الشركه كتقلب على شي واحد واعر في ال hacking، ماشي واحد ناضي في التكنيك. في الحقيقه الشركه كتقلب على شي واحد ناضي، ما كرهتش تلقى شي واحد ناضي واعر مجهد، ولكن. ماشي هي هادشي وصافي. هذه هي القضية اللي خاص بنادم يفهم. الشركة ما كتقلبش على شي واحد ناضي في التكنيك وصافي، لا، كتقلب على شي واحد ناضي في التكنيك وحوايج وحده اخرين واشياء اخرى اللي حنا غادي نهضروا عليها دابا. بزاف الناس كيسحابهم فين يخدموا as penetration tester هي انك غادي تجلس في الدار، تبقى تخدم من الدار، ولا غادي تمشي للشركة مرة مرة وتبقى تخدم في ال PC ديالك وما تهضر مع حد وتمشي بحالك. هذا غلط. علاش؟ لان دابا باش نجاوبوا على هذا السؤال، نجاوبوا علاش كتقلب الشركة وعلاش هادشي غلط، خصنا نعرفوا شنو هو ال pen test. Donc الناس اللي ما كيعرفوش شنو هو ال pen test، كاينين سيدي شركات، des clients عندهم الشركات ديالهم كيديروا un produit، يقدروا يكونوا شركات اللي ديال شنو ما كان، شركات ديال اللي يعجبك، وداروا intégraو la sécurité في le système ديالهم. داروا soit ال gouvernement imposاتو عليهم، الدولة قالت لهم خصكم ديروه، ولا الشركة كبرات لواحد الحجم لان خصها دير sécurité، عندها des données ديال الناس، بزاف د الحوايج، donc خاصها دير la cybersécurité، خاصها دير مثلا un Active Directory، دير واحد la politique ديال les mots de passe، la politique ديال la gestion des utilisateurs، انها ما تهوستيش مثلا les informations ديالها في des serveurs اللي ماشي في البلاد اللي هي فيها، بزاف د الحوايج. ومن الحوايج اللي كيبغيو يديروا هي كيديروا une mission pentest ولا واحد l'audit كنسميوها un audit sécurité. شنو هي؟ وان كيجيو عند الشركة ديالكم كيقول لكم الله يرحم الوالدين، حاولوا تيستيونا ال sécurité ديال هاد l'application هادي ديالنا، ديال هاد ال mobile application ديالنا، هاد الويب هادي، هاد ال serveur، وديروا لنا rapport على les vulnérabilités اللي لقيتو، وحنا دابا نصلحوهم وهادي. وكيخلصوا الشركة اللي انت خدام معاها ك ingénieur ولا الشركة ديالك ولا كيما بغيتي، ياك؟ هيا سيدي، دابا نتايا تخيل معايا انت غتخدم في واحد le poste اللي انت هو اللي غتكون كدير هاد les missions. انت غتكون جالس سيدي في البيرو، تا غيجي ال boss ديالك ولا داك ال manager ديالك ولا ال N+1 اللي عليك، وغادي يقول لك السلام سي ايدي موغا، راه عندنا واحد la mission مع le client X، هكا هو ال link اللي خاصك تهاكي او هاكيهم. هاد الحاجة تقدر تبان لك yes مزيانه وواعره، ولكن هادشي ماشي هو اللي تيوقع، ماشي هادشي بوحدو اللي كاين. هو راه يقدر داك ال N1 كيجي كيقول لك، داك السيد اللي هو اللي كيجاري داكشي ديالك نتايا، ال manager وداكشي، هو اللي غادي يقول لك واخا، ها هي la mission، كيصيفط لك mail ولا كيعطيك واحد ال PDF ولا داكشي اللي فيه la mission، شنو خصك دير. ولكن كاين بزاف د الحوايج اللي هو ما غاديش يقولهم لك، وما عارفكش انت واش كتعرفهم ولا ما كتعرف لهمش، حيت بالنسبة ليه انت تيروكريتيتينا donc كتعرف دير هادشي، انت واحد l'ingénieur ولا واحد le consultant. بحال شنو هما؟ هو ان تكون سوي عقليا وانك ما تخرجش hors scope. اشنو كنقصد ب hors scope؟ دابا ملي كتكون انسان صغير وكتكون كتهاكي، كتكون واحد شوية جاهل، كنقولوا كتحنقز، كنقولوها بالدارجة ديالنا، انك تقدر تلقى واحد vulnérabilité في واحد البلاصة اللي انت ما دخلالكش في ال périmètre ديالك. ال client قال لك ما تيستيش ديك البلاصه، ولكن انت بانت لك ديك البلاصة vulnérable وتبقى تمشي، مشيتي كتقيس فيها. هاد الحاجة هادي ما كنديروهاش. هاد الحاجة ك pentester خاصك تريسبكتيها، يعني خاصك تكون كتعرف تقرا les emails وتعرف تقرا داكشي اللي كيكونفيرمي لك le client، le scope ودوك اللعيبات. غالبا هادشي كيكون مكتوب بالفرونسي ولا ب l'anglais. يعني اول حاجة خاصك تكون كتعرف ك pentester هما اللغات، باش تقدر تبقى تقرا داك ال input اللي كيتعطاك من عند le client ولا من عند ال manager ديالك ولا ال boss ديالك ولا اللي كيجيب لك les missions. Donc حنا خصنا اللغات دابا، هذه اول حاجه. ثاني حاجه، تكون عارف هذه القضية ديال ال NDA، لاننا كنحترموا ان le client ما بغاناش نقيسو في هذه الحاجه، donc ما كنقيسوش فيها وكنخدموا غير على الحوايج اللي بغينا حنايا. زائد كاين ال technique، bien sûr داك التكنيك ما كنهضروش فيه، التكنيك خاصك انت تكون كتعرف ليه وكتهاكي. وعندنا واحد الحاجة اللي كتسمى ال timing. Le client بغى la mission ديالو دار في 3 ايام، 3 ايام، وكندويو على 7 السوايع د الخدمه، من 8 الصباح ل 6 العشية ولا من 9 الصباح ل 5 العشيه. ما يمكنش مور هاد الوقيتات هادو تخدم له، تقيس له في ديكشي ديالو، ممنوع، c'est interdit. En plus خاصك تريسبكتي داك 3 ايام تكون ساليتي فيها ال pentest. مورا ديك 3 ايام كنزيدو لواحد الحاجه، شنو هي؟ ها انت لقيتي les vulnérabilités، كي غدير توريهم le client؟ خاصك دير له un rapport. Donc هنا كندخلوا في واحد skills اخرين اللي هما ماشي داك ال technique وال hack و SQL injection و RCE ودوك اللعيبات، buffer overflow. لا، حنا ولينا دابا في واحد skills اللي داخلين شوية soft skill، شويه، فهمتي، linguistics وديك الشيء. خاصك دير واحد le rapport باش تكتبو ب l'anglais وبال français، يعني خاصك تكون كتعرف هاد اللغات، خاصك تكون عندك واحد le style de rédaction، خاصك تكون كتعرف تكتب. ماشي غير ملي كنقول لك l'anglais ما كنقولكش l'anglais د الراب ولا l'anglais ديال MBC 2، راه كنقول لك l'anglais اللي vraiment professionnel، اللي غتكتب واحد le client اللي ميريكاني غيقراها، فهمتي؟ راه ماشي شي واحد اللي جاراك ولا استاذ ديالك اللي يقرا ويقول لا ماشي مشكل. لا، راه ما يمكنش يدير واحد الاغلاط اللي خايبين، OK. وكاين واحد الحاجة اخرى اللي كندوي عليها ديال ال recommandations في le rapport، كتكون هي ان le client خصو يلقى des recommandations، فين يمشي يقلب، كيفاش يفيكسي ال bug، كيفاش تعاونو شويه، ماشي تقول له لقيت لك ال bug وصافي. يعني خاص يكون عندك حتى داك l'esprit ديال ال solutions، ديال انك تقدر دير solution oriented، تقدر انت توريه كيفاش تگيديه. تفهمني على هادي؟ دابا هادشي كله يقدر يكون جاك بزاف، انت اللي غير كتهاكي، كدير ال bug bounty غير من دارك وكدير داكشي ديال deface وداك التخربيق وكذا. هادشي بغيتي تخدم، بغيتي توجد راسك، كتلقى هادشي كله بزاف عليك، mais faisable، هادشي possible يدار. ولكن هادشي مع الاسف غير la partie، غير طريف الاول، ال partie الاولى من الخدمه. كاينه ال partie الثانية واللي ندويو عليها دابا. ال partie الثانية هو ان هذاك le client كيجي عندك وما كيقولكش انا بغيت ال pen test يدار à distance، يعني ما غاديش تقدر تخدم من دارك ولا من الشركة ديالك. لا، تيقول لك اسيدي بغيناك تجي لعندنا للشركة ديالنا pentester ال network ديالنا. وهنا كندويو على واحد النوع ديال ال pen test اللي كيتسمى internal pen test ولا le pen test interne، يعني une mission اللي كتمشي وكتخدم عنده. دابا هاد ال internal pen test فيه بزاف د الحويجات خصهم يعرفون بنادم، وداخل في les missions ديالك خاصك ديرو. عندك واحد 3 ايام، le client كاين في بلاد اخرى ولا في مدينة اخرى، خاصك تمشي حتى لعندو، هاز شكارتك، ال matériel ديالك، الفاليزه ديالك وبزاف د الحوايج، وتيستي في دوك ال3 ايام اللي عندك ديك ال assets اللي عنده، وتلقى ال vulnerabilities وتضرب دورة على كل شيء وتيستي اكثر ما يمكن لك. وفاش كتسالي دوك 3 ايام كدير le rapport ديالك، soit كتكون رجعتي بحالك لدارك ولا الشركة ديالك انت لمدينتك، كدير le rapport وكتصيفطو. دابا هادشي يقدر يبان لك دابا زربت في الهضرة وقلتو بحال هكا، ولكن هادشي فيه بزاف ديال الحوايج خصك تعرفهم. شنو هما؟ اول حاجه، راه le client كاين في مدينة اخرى ولا في بلاد اخرى، راه ماشي كتهز وكتمشي، عرفتي؟ راه خاصك واحد la préparation psychologique ولا psychique، ما عرفتش كيفاش نسميها، mais واحد الاستعداد ذهني، ما انت غير مع راسك كتستعد انك راه كتضرب واحد الصفيره وغادي تمشي تخدم عند واحد الناس ما عمرك شفتيهم، ما عمرك تلاقيتيهم، ما عمرك عرفتيهم. Donc خاصك تهضر معاهم بطريقة مزيانه، professionnelle، باحترام، تصنت لهم شنو كيقولوا، تكومونيكي معاهم، تسولهم، تشد بيرو يعطيوك كابل، تبقى تسكاني، عندك طيح شي service ولا شي حاجات وتبنتيستي، تجيري الوقيته ديالك ديال الغدا وديال النعاس بالليل، حيت ديما في الصباح كتفيق مع 7 ولا 6:30 باش تمشي مع 8 ولا 9 تخدم عند ال client. بزاف ديال الحوايج، يعني الحرب والقتال. هادشي كامل واش تقدر ديرو بال français، ب l'anglais ولا بالعربيه، على حسب البلاد اللي انت فيها، mais حنا كنديرو en général. هادشي كله انت كتهاكي تما عندهم، ال PC ديالك خاصك تجاريه، تقدر تكون داير Kali Linux في machine virtuelle، ولكن النهار اللي مشيتي ل mission، خرجتي من دارك وكذا، ديك machine virtuelle ما بقاتش خدامه، l'hôtel اللي انت جالس فيه ولا البلاصة اللي جالس فيها ما فيهاش انترنت مزيانه باش تانستالي واحد ال ISO د Kali. Donc كنوليو في واحد المشاكل واحد اخرين. Du coup خاص كاين بزاف ديال la gestion لي mentale، و بحال عندك واحد la guerre خاصك تمشي ديرها. وهادشي كامل راه كتمشي تبنتيستي avec واحد les objectifs. Par exemple الا كان Active Directory كنهضروا على تولي admin ديال ال domaine، الا كنا كندويو على infra عندهم واحد الحوايج باغيين يوصلوا ليهم يتيستيوهم. هادشي كله كتاخدو بعين الاعتبار، زائد le rapport. منين كيتسالى هادشي كله كاينه واحد الحاجة اللي كنسميوها la restitution. اشنا هي la restitution؟ هي انك كدير واحد l'appel ولا واحد ال call مع. ال client ولا هادوك ال clients ديالك، الناس اللي خدامين في داك اللي درتي عندهم pen test. تقدر تكون بوحدك، تقدر تكون مع l'équipe ديالك، واللي واغلبيه غتكون بوحدك حيت انت اللي درتي les missions، وكتشرح لهم le rapport étape par étape شنو درتي فيه. عاد كيتعطى لهم le rapport. كتقدر تاخذ لك هاد الحاجة ساعه، ساعة ونص، نص ساعه، على حساب le rapport شحال vulnérabilités فيه وديكشي. كيقدروا يسولوك: هادي ما فهمناهاش، علاش هاد ال vulnérabilité، شنو هادي، شنو هادي. كتشرح لهم كلشي. Donc الخدمة vraiment فيها بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال ال plans خاصك تكون maîtriser هم، ماشي غير كتطلق سكانر ولا تبقى تبرك على bouton وتخدم لك هادي. Bien sûr que non. وماشي غير ال technique، ال technique وال soft skills والهضره مع ال client وتجري ال mental ديالك، حيت تقدر يجيك ال burn-out بقوة الخدمه، تقدر تعيا. داكشي ديما كنقول خاص تكون كتبغي هاد ال domaine باش تخدم فيه. بزاف د الحوايج بحال هكذا. وهذا الشيء اللي كي signifie واحد شوية علاش les salaires في الهاكرز ولا طالعين شوية compared مع ناس اخرين اللي كيديروا développement ولا شي حاجه، حيت حنا عندنا واحد la gestion ديال stress ولا gestion ديال le cadrage des missions، بزاف د الحوايج اللي vraiment متعب. فهمتوا كيفاش؟ Donc هادي للناس اللي الصراحة ما كانوش عارفين هادشي واللي باغيين يخدموا. انا كنقول لكم زعما الا دخلتوا تخدموا ك des consultants اشنو غتواجهوا، اشنو غادي خصكم تخدموا. زائد انكم خاصكم نتوما خدامين وانتم كتعلموا، حيت ما غاديش تجيو واعرين. زعما ماشي لابد تجي تدخل الشركة وانت واعر، حيت حتى واحد ما واعر. انت غادي وانت كتعلم، mais خاصك تكون عارف ان ما غيكونش عندك الوقت باش تتعلم بزاف. ماشي كيما ملي كتكونش خدام ولا غير كتقرا، عندك الوقت بزاف. ملي كتكون خدام راه السبت والحد كيوليو بحال شي حاجة اللي vraiment ثمينه، بغيتي غير تنعس فيهم ولا ترتاح، ولا اللي عندك عائلة ولا شي حاجة دوز الوقت معاهم، ماشي كتبقى جالس وتبقى تعاود تتعلم الحوايج جداد. Donc الا كنتي باغي تتعلم، تعلم كثار قبل ما تبدا الخدمه، وفاش تدخل الخدمة راه تبقى تتعلم شوية بشويه. داك le taux ديال التعلم كينقص ماشي كيتزاد، parce que ما كيكونش عندك الوقت، الا في الحالة اللي كتكون شي حاجة vraiment انت خاصك ديرها في les missions ديما كتعاود، راه كتفي كتعلم لها بالزربه. Donc كاينين بزاف ديال الحوايج بحال هكا. الحاجة اللي خصكم تزيدو تعرفوا ان les CTF ماشي هما les missions الحقيقيين. Les CTF واعرين، كيعلموك des techniques جداد، كيعلموك بزاف ديال البلانات، ما كيتحتصروا في التكنيك. من الحياة الواقعية كاين التكنيك وكاين ال soft skills، كاين ال théorique. ال théorique كيخدم بزاف، كيفاش تهضر مع الناس، بزاف د الحوايج. Donc هادشي خصكم تردوا له البال، الناس اللي مقبلين على الخدمة ولا اللي باغيين يخدموا. كان هذا هو ال talk ديالنا الدراري. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وجيت غير باش ما نبقاوش غابرين على ال channel. اللي عنده شي question على هادشي ولا بغى يسول شي حاجة يقدر يخليها في commentaire. كنقول لكم شكرا وتهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم.